حسونه جولي بيعوك يا ولادي يا روحي يا ماما ماما حسونه يا دنيتي بيه حسون اخ يا عمي اخ يا روحي يا عمي خليك خليك نايم يا حبيبي خليك انا ام الحسين حسين كبدي لغاية 19/10 حسين كان ابني بعد 19/10 حسين مش ابني صار ابن الثورة حسين هي مسبحته لحسين ما حاملها بإيدي لأسلة بس عم شو مش عارف تسميها حسين عم بشعر بسميه حسين بين ايدي وهون حاسس رقبته حاططها على صدري حسين كان حاط على رقبتين ابني حلو ابني ابني حسون حسين العطار مات على ايده لطارق على فكره مات على ايده لهذا الشاب حسين حي فينا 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 أنا ما خايد هيك مشهد قدامي بحياتي هيدا المشهد حيروح معي لآخر عمر وحسين بس بقلبه رف عيونه وقلب عيونه عم بتطلع هيك لقيته عامل أصبع وهيك عم بقول أشهد أن لا إله إلا الله حطيته لحسين على التخت بس شلت إيدي من تحته لحسين كانت إيدي عم تنزل دم الموت اللي ما بيرحم لا يعرف والد الموت ولا يعرف أب شمني وقال لي يا ماما كفي النسكافيه أنت يا روحي أنا رايح وراح حسين أخذك الغدر من عندي يا أمي حسين صار أكبر مني أكبر من لبنان أكبر من حكيم الفيزدين أكبر من كله إياكم الاستهتار بالدم كلمة قليلة يا روحي يا أمي شو بدي أحكي لك شو بدي أحكي لك على وجهي ابني ضناية ربيتها كل شبر بندر لحتى صار 24 وهي أتلع عروس هو صغير بالبيت صغير الكل كنت بدك تفرحي فيه اي بدك تجوزي وبتقولي يا كبدي انت كبدي وانت كبدي كبدي وانت انت الابني ابني الحلو بالبيت يا حلو يا حلو الطول يا حلو يا نبع اسميك نبعه نبع المدلل المغنج بين اخوته وبين بيه حسين ما عنده اذيه بالبيت حسين مطيع يحب اخوته اخوته تحبه دم حسين ارتفع دم حسين ارتفع نعم لأنه دمه صرخة دم حسين الشظة رجع توحد بيسأل وبيقول لي أنا صار كنت شيعي ل 19/10 هلأ أنا دمي شيعي دمي درزي دمي مسيحي ودمي سني دمي كاتولي ودمي كل الأديان صار دم حسين له غير لون